السلام عليكم، مرحبا بكم. كنرحب بجميع المشاهدين والمشاهدات وكنتمنى ان شاء الله باش تكونوا بصحه جيده. كما كتشوفوا معايا البرتقال كيبين لكم. اليوم غادي نقدم لكم وصفه البرتقال الساخن او الدافئ. سبق لي قدمت لكم، ولكن اليوم غتكون وصفه قويه على الكحه المصحوبه بالالتهابات. اذا هذه الوصفه هذه رائعه، جربوها الناس، عطاتهم نتائج فعاله، نتائج مذهله. لان الوصفه بطبيعه الحال راها ماشي غير هكا، يعني نزلت هكذا يعني على الراس ولا لا. ما كتجيبكم شي وصفات يعني عندهم مصدر، عندهم بطبيعه الحال دراسه علميه، ماشي غير هكاك. اذا دائما مشيت كنقلب انايا بطبيعه الحال، بديت كنقلب في مشروبات المفيده للصحه والمعالجه لامراض الشتاء. فلقيت دائما المكونات والاعشاب اللي يمكن لي نستخدم، فمشيت انايا اي حاجه خاصه بهذا الشيء ديال ليفير بطبيعه الحال. فانايا اعتمدت عليها، واعتمدت حتى الاعشاب اللي ناصحين بها بطبيعه الحال. انا كاع دوك الاعشاب كلهما مشيت كندرس وكنقلب وكنعطيكم بطبيعه الحال، ماشي هكذا كنجي ونحط الحاجه. اذا الوصفه ديال اليوم باش الناس ما يمشوش بعيد وبقاو ياخذوها هكذا غير كيقلدوا هكا الوصفات ولا شي حاجه. اذا الوصفه ديال اليوم غادي نعطيها لكم بطبيعه الحال المكونات الموجوده في كل بلد وفي كل بيت، لانه كاين مجموعه ديال الاعشاب اللي انا متاكده انكم صعيب عليكم تلقاوها، فلهذا غنمشيو مع السهل واللي موجود بطبيعه الحال. اذا دائما غادي ناخذوا عصير نتاع البرتقال. عصير البرتقال كنحضروا كميه الكل يعني مره، فكناخذوا مثلا 3 المرات في اليوم. فغادي نحضر كأس من فئة يعني 250 مليلتر ولا 200 مليلتر فكافي. غادي ناخذ هذا العصير، هذا هو الاول، نعصر بعدا البرتقال. هانتوما البنات هذا الكاس هذا راه من فئة 250 مليلتر، الا عمرنا حتى الفوق، الا عمرنا غير شويه هكا حتى لهنايا كيعطينا 200 مليلتر. فغادي نعصر انا البرتقال حتى نعمر هذا الكاس هذا، ثم غنزيد عليه المكون اللي غادي يكون مضاد للالتهابات، والمكونات عجيبه. وغادي نوريكم كيفاش غتخدموها للصغار وكيفاش ياخذوها الكبار. هانتوما البنات حتى هاد المكونات هادو اللي كيبقاو هنا الفوق حتى هما غادي نضيفهم، يعني حتى هما ان شاء الله بحول الله غادي نضيفهم للعصير. بطبيعه الحال وليداتكم الا ما تيبغيوهمش غادي تزولوهم لهم، حيت كاين اطفال اللي هكا كيعيفوا العصير مجرد انه كيلقاو فيه هكا شي قطع. فغادي نعمر الكاس. اذا المكون اللي غادي نضيفه ان شاء الله بحول الله، لان الناس لقاو راسهم ما بين الكحه، ما بين التهابات في الحلق، ما بين التهابات في البطن، ما بين الام. اذا غادي تشوفوا معايا، غنعطيكم واحد النصائح عجيبه. كملوا الفيديو حتى الاخير، نصائح عجيبه ما غاديش تلقاوها في مكان اخر. نصائح غادي تنفعكم طول حياتكم، مع وليداتكم، مع ازواجكم، نتوما يعني مع عائلتكم. انا العائله ديالتي راه دائما كنصحهم الحمد لله، ففيما كنتصل بهم بالهاتف كنعطيهم وصفات صافي الحمد لله كينتهي المشكل. اذا فغادي ناخذ هكذا واحد البصله، الا كانت حمراء من الافضل، الا ما كانتش عاد تستعملوا باقي انواع البصل، يعني بيضاء ولا صفراء ولا اللي بغيتو. اذا عندي هذه البصله الحمراء هذه اخواتي غادي نحكها في العيون الرقيقه. اذا غادي تشوفوا معايا كنحكها في هذه العيون هذه الرقيقه هذه باش كنخرج ليها العصير ديالها. عندك هذا الاكستراكتور دو جو عفوا، فغادي تستعملها كما كنستعملهاش انا، واخا عندي لانه تنخاف يحفى لي داك الموس ديالو، فتنحكها وتناخذ الماء. ما كنتكلم بسرعه كنغلط في الكلمات. اذا غادي نحكها. غسلوها اخواتي، عاد قشروها، حيت عندكم داك تنوصيكم دائما البصل اللي كتكون فيه ديك الغموله ولا هذيك الرطوبه، ردوا بالكم منه. دا البصل انا حكيته هكذا. انا غادي نستعملو هكذا كما كتشوفوا معايا. الا بغيتو تستعملوا لوليداتكم حاولوا تصفيو في واحد الصفايه، اولا حتى تحضروا الوصفه وتساليوها وعاد يمكن لكم تصفيوها لهم، ولكن حنا الكبار نصبروا وناخذوا الامور كما هي. اذا بسم الله نتوكلوا على الله باش نحضروا الوصفه. خواتي غادي تجيو معايا باش غادي نوريكم كيفاش كنحضرها. اذا بسم الله غادي نوضعوا البرتقال هكا في الكاس هذا، ثم كنضيفوا ليه عصير البصل هكذا، واحد الملعقه صغيره حتى المتوسطه، وكنخليوه كيدفى. ما غاديش نخليوه يغلي، لا غير يدفى ويشرب دافئا.
اذا كناخذوه هكا يعني واحد نصف ساعه حتى ساعه بعيد عن الاكل، سواء قبل او بعد. فاحنا في الصباح بطبيعه الحال ما غاديش ناخذوه على الريق حتى نفطروا، ناخذوا غير شي حاجه هكذا، ندوز واحد نصف ساعه حتى ساعه وناخذوه. اذا الطريقه الاولى اللي كتصلح للصغار والكبار، فكنخليوه كيدفى، فكنزيدوا له الكركم. الكركم اخواتي يكون نطحوا على يديكم اولا تشريو واحد الحاجه اللي موثوق فيها بطبيعه الحال. فكنزيد هنا واحد الرشه، واحد الرشه مقدار راس ملعقه صغيره هكذا. انا كنقصد بالرشه لانه كتجيني اسئله كثيره. اذا هكذا ملي كيدفى هذا صافي، هذا دابا صالح هذا الى لوليداتكم، صفيوه وشربوه. مضاد للالتهابات، يعني كيخرج البلغم، تيخرج يقضي على الكحه. بواحد عتي 3 ايام راكم كتحسوا بواحد التحسن كبير. كملوا اسبوع العلاج التام سبحان الله العظيم، فغتشوفوا هذا المشروب عجيب عجيب جدا. اذا المشروب ديال البرتقال قلنا الساخن، وحنا في المغرب كنقولوا الليمون، عصير الليمون، ولكن هو باللغه عصير البرتقال. اذا انايا طفيت عليه لانني عارفه غادي يزيد يدفى. اذا بالنسبه اللي حنا كبارين بطبيعه الحال ممكن نزيدوا فيه سواء القرنفل، ولكن انا هنا غادي نبدل وغنعطيكم اعشاب اخرى اللي كتمشى معها بطبيعه الحال. عندكم النافع، حبات ديال النافع غتزيدوا واحد ملعقه صغيره، اولا كتزيدوا الهيل، اولا كتزيدوا ورقه سيدنا موسى، اولا كتزيدوا لوكاليبتوس. لوكاليبتوس حتى هو كذلك كيصلح. ف الرجال حيت كتجيهم قويه، كتجيهم صعيبه، فغيزيدوا الخدنجال. الرجال الخدنجال على وزن. كذلك ممكن ان نزيدوا نجمه اليانسون، حتى هي كذلك رائعه رائعه. اذا عندنا هنا نجمه اليانسون اخواتي، ها هي عندي مكسره، حيت انا كنكسرها وكنديرها في الشاي. عندي هنا واحد الخليط تاع الشاي اخواتي كنديروه. اذا هذه نجمه اليانسون كناخذ منها واحد شويه وكندير هكا غير واحد 2 درويسات من النجمه، 2 درويسات ديال النجمه كنديرهم، حيت مازال غادي نشربوا منه مثلا في وسط النهار وفي العشيه. في العشيه حبذا لو يكون قبل، يعني مع ديك 5:30 مع 6، باش ما يطرش عليكم الناس. ممكن كذلك الاعشاب اللي كتمشى مع اخواتي حتى عود القرفه، حتى هو كيتمشى رائع مع هذه الوصفه هذه. اذا كنخلي واحد 5 دقائق هاد المواد هذه غادي تتفاعل معها، ثم كنشربوها. راها زوينه في المذاق وكذلك زوينه حتى للصحه. انا هنا اخواتي غنزيد الرشه تاع القرفه، حيت ما عندي عواد انتهت ليا ما لقيتهاش. اذا شوفوا اخواتي، انا ننصحكم واحد النصيحه مهمه جدا. هاد الوقت هذا حنا محتاجين الحامض. كتعرفوا الحامض اللي هو الليمون باللغه العربيه. غتشوفوا معايا كيفاش انا كنستعملو انا والوليدات. يعني كنا في الدار كلشي كيستعملو كي كيمرضوا، كتجيهم عرفتي ديك الكورباتور، داك كنقولوا حنايا ديك التحطيحه وداك الالم في الجسم وما قادينش يتحركوا. فاشنو كنستعمل ليهم اخواتي؟ كنشد الحامض، كنقطعو الى قطع وكنمرروه على كامل الجسم، على كامل الجسم، في الظهر والصدر وتحت الابطين. خاصه تركزوا على الصدر والظهر وتحت الابطين، هاد الاماكن هادو مهمين، والظهر بالخصوص وتحت الابطين كذلك. فغادي تاخذوا واحد القطعه الى قطعتين من الحامض وتمرروها على الظهر ديال وليداتكم تحت الابطين والصدر ديالهم وينعسوا. واخا ما يغسلوش في الغد يعني ماشي مشكل، الحامض ما فيش شي رائحه كريهه. كذلك حنا الكبار، كذلك لازواجكم، كلشي خذوا الحامض اخواتي دوائر ودهنوا وحكوا به هكا، فركوه كنقولوا حنا فركوا به الظهر ديالكم والصدر وتحت الابطين، وغتشوفوا ان شاء الله كيفاش كترفعوا المناعه. نعم الله سبحانه وتعالى رفيق ليس فقط للاكل، راه للدهن وسبحان الله العظيم. انا دائما فكنحير وكنشوف وكنقول سبحان الله، بديع السماوات والارض، سبحان الله. انا غنخليه هنا يتفاعل واحد 5 ديال الدقائق، ثم الا بغيت نشربوه ان شاء الله انا غادي نصفيه. اذا نرجع للمكان ديالي ديال التصوير.
بطبيعه الحال وليداتنا دائما كنصفيو عليهم، لان حنا عارفين الدراري الصغار راكم عارفين مساكن داكشي اللي عطاهم الله ما كيعرفوش. ولكن دائما وليداتكم ملي تجيو تعالجوهم ولا تعطيهم شي حاجه شرحوا لهم، قولوا شوف اولدي هنا دابا جربت لك واحد المشروب، انا غادي نحضروا لك وداكشي راه زوين نشربوه وداكشي واش نتفق. يعني وجدي ولدك دائما وجديه، ما تجي تنزلي عليه هاك شرب صحه شرب باش تبرا، لا دائما شرحي ليه، عطيه الوصفه. ولا انت عارفه الوصفه مثلا كتحرق شويه في اللسان او لا شي حاجه قوليها له، قولوا واحد شويه واحد شويه، ولكن ماشي مشكل، ها انت غتشربها وغتبرا وصافي. ويعني كاين طرق كثيره باش تشرحوا لوليداتكم. اذا هاد الوصفه هذه كما قلت لكم اخواتي تاخذوها ساعه يعني بعيده على الاكل سواء قبل او بعد. اذا 3 المرات في اليوم من 3 ايام الى اسبوع، وغتشوفوا ان شاء الله النتائج ديالها عجيبه عجيبه جدا. وكما قلت لكم الاعشاب الاخرى اللي ممكن انا كنت يعني تضيفوها راني ذكرتها لكم. هاد الوصفه هذه اخواتي راه ما عندها حتى شي علاقه لا بالضغط المرتفع ولا المنخفض، راه غيبقى شي واحد كيدخل كيخربق. يعني سبحان الله ملي كيشوفوا واحد الوصفه وصلت للناس وجربوها فكيدخل شي حد كيبغي غير يزعج الناس ويخلع الناس. ما فهمتش، انا ما عرفتش، انا ما كنتفرج في حد، ما متبع حد، يعني اللي هكذا انسان كيدخل غير يلعب لك في الفيديو. ولكن الحمد لله الناس كيجربوا كيكتبوا التجربه ديالهم. ما تنساونيش بالتعاليق الجميله والتجارب ديالكم اخواتي، كتبوا ليا لانه التعاليق عندي قليله جدا، بغيتكم تفاعلوا اكثر واكثر مع القناه. ولكم جزيل الشكر والى اللقاء.